تقبلني دو مس كل حافيتي وعلتك ذكرك كمسكن كابلبه تقبلني دو مس كل حافيتي. سلام كورات خاتاتلتي هايمانتي تيب channel كميني اخوم سلام ديخوم انا سلامي اغزابير مسكن ببزلهم وسلام كتكونوا بعد من التسفاية كورات خاتاتلتي كميني اخوم لي سلام كتكونوا لا تمنخو لما عتدموان حانت حافتي حتون يو لابخاتهم كبوليه كمون بعقمي زفقدونا زخون ملس اخلو كاتو زيكونا بتا زخالكوا ملس خبلايه نسخاتمون كوم تخلق زي تكيروا حنا سخونا ريتكم من نخرخو من اي فلينا حتو خمزي سلام أملاخ يزحلك هايمي دحان ديخي أنا سلامي إغزابير مسكن كل جزي كتاتلك إيا كل تحلفية مثلا تمرتن بتعميو يوتكال غير لستماغرين قلصلو لزحفتي ولكي بمقصال أنا حفتخي ون مخري كاباخين كابت خطاتلتخن مخردالي أنا سدت بزح عمت كيران ولدين سدراين حواتين حقوز كوز إيجازايون كن بتزد اللوقات زيكوني جن لحوارو أب تحت فتاري أي حم غنيلة ساريحيو قطريو نعد حاسيبه أقوحيتي مالي قلعون اللوني كما تسيين لتسفاي هو معاز تمتنا ناولو بتسفا انيو هزقن حد سوالا دغم خالفة وكا مخري مخركا انت خونقن تايني اكي ايو تمتي ليت سرحي بوزح عمتي تقميتكي قد ارسرح خسي لاويك تمتي لروحة مريت رخيبة حزقن إلك دي خي حزقن حسابي بجنكات لدحري تماليسة سلازي مخريكا وكومنت كان ببيادة اليومو صحو كاب بالكوسي إيا صحيفية إلاتني إيشي تايات اللي حفتنا تايات بالله أبسدت بزح عمت تقميت الولدي لحواتيك أي رأيي قندت تزد اللوكات زي كونا أبقى ترون جزا سريح إيا لدك أي تسفالها بخمت سيلا ولكو تسفاوي وم نيرا دحارقن سبب لدولو أو الدول اللي بيت سبيت هاتي جبر إخي عقد أرجع سريح خسي سريح لكم ويتكدي في لابد تمسكينك إلى ولو تسفى لا قرصني تأيه جبر إيات بالله اللي خنا نجر له أنا سيل أمر له أنا دق نجركم وحواتي نفسي الأمر له تداهليو أنا حنت جزء توسينا لبعلي بفصل تأمر لي ملص ولا نجر له بس مالت أنا مجمرة نجر لزع هيوتنا لزع علم لنمر الله أنا إياه حكي مجمرة خنبر لخيل أنا إيه قدمت حاوي قدمت حفتي قدمت دي قدمت كله ولا قدمت خاب كابدي لو تصو ولاد أنا تنبي رأيي الأخوان دخل حكي أنا تهلينا أنا لدلين نجر تغير طرحية لو أكهلو ولا لخيل سلازي أنا أبقطر يكون أقدمي يكون أبقدل يكون يتقمني لبعمي حدث عاوي الجبر اندحر ليول كاخوينكا تحانيكا أبكتما جزاء اللي بالحقية اللي اندحر ليول كاخوينكا كابلم صاخان صيخا احوات كالي فوتو يو نجر سلالخونسي اب قطر ويم اب قدم جزا خيتسرح لبل يلي انا يموتشوني الى الامن كله كنورو لي يخيليه يحقسن ينا بقى تدسي تقمطلو لي يخيليه خاب كراي توصيه خاب كراي تغلاغلس نابع علي جزا ولا حماق تكون حد سقلا ونتكون قسينا خنبر لا يخيليه للمدوك وند حدا خوينو لمنتا اب قطر غديفو لمنتا اب قدل لي يكون أبلي أي الملكة بقرشة يو بعد الصراحة يو بعد الرهات كله يو اندحر أنا أمين اللي خوينسي أبقى أرجع فولا أبلي خونا يكون لا يكون لسبتاي ملكة خوين أنا يلنور اللي حكي أنا يسرح يو أنا يلنور اللي حدار تغير أنا يلنور اللي قلع وليد أنا يلنور اللي كرشة لوز أخل أنا أي حيلي لبسس كله أنا أي حكي سلازي حاو حفتي ولو أدو مزيا أبقى طريقة سريح خنس خي زخل عامة بسدات الكتمات قميت كسمتي خل قطر كديوي يختبر أنت لا ملكتك يولا أي ملكتك ولادك كبري جبا ولدي كبري جبا حاو كبري جبا حتى كبري جبا ولادهم كل ما نيوصل كبري جبا كبري خختم كذا كخليك لا أي ملكتك لو اختبر لحدث بالخط حقوس لحدث بدس كتب بالمجال نسخة فوتي خام من تاعت نبري أو كتمات نبري دلوقتي أنا كنورا لي يلو لحقوس أنا نقدر تدخوينه عبد الله يكنبر لأي مجمرة لأي الملكت مجمرة لأي الملكت ولدك أنا تيدست تخوين خدت صوتهم يقبأ حواتي ونا تيدست تخوين خدت صوتهم يقبأ عين دستي بنات كحمق نقري تخوين قلت يا دست ولكم من قد حزو أنا قل يا دست تنيو كنبر اللون دستني خوين الجورك ونقر سلا لو خنا لا أي ملكتكم يبقى لو خنا عارفة تمانينتنا confidence سلا اللي بالنا أنا بسم دهال لنا وقناتي عالمنا
ብዙሕ ምንዋፅ ኣሎ ብዙሕ ፈተና ኣሎ ብዙሕ ሕማቕ ነገር ኣሎ ፈተና ክብለኩም ከለኹም ብቤተሰብካ ልመፅእ ፈተና ኣሎ ብሓውካ ልመፅእ ፈተና ኣሎ ብማንም ሰብ ካባኻ ዝቐረበ ዝረሓቐ ልመፀካ ፈተና ኣሎ ኣብቲ ንስኻ ልመረፅካዮ ሂወት ኣብቲ ንስኻ ልመረፅካዮ ክትነብረሉ ትኽእልና ለኣመንካሉ ነገር ልብኻ ውዲቕካ ክትኣትዎ ከለኻ ንስኻ ደስ ልበለካ ቤተሰብካ ደስ ለይክብሎም ይኽእል ንስኻ ደስ ልበለካ ሓውካ ሓፍትኻ ደስ ለይክብሎም ይኽእል ኣደኻ ልወለድካ ሓፍትኻ ደስ ልኸይብሎም ይኽእል እዩ ምክንያቱ ናትካ ደስታ ልኸደስቶም ለይኽእል ኣቶም ደስተኦም ለይኮነ ንኣብነት ሓደ ነገር ኣነ ሃምሃይሚ ዝኾነ ነገር ክሰርሕ ከለኹ እስኻቶም ደስ ለይክብለኩም ይኽእል ኣነ ግን ኣሚነ ዝሰርሕ ኩሉ ነገር እዩ ሓቂ ስለዚ ኣነ ኣሚነሉ እንድሕር ደኣ ኮይነ ቤተሰበይ እውን ግዴታት ናተይ መንገዲ ደስ ክብሎም ኢለ ኣለዎም ሓቂ ኣነ ክነብረሉ ዘለኹዎ ገዛ ብልዓቢ ካብኣታቶም ኣነ እየ ክድቅሰሉ ልኽእል ብልዓቢ ካብኣታቶም ኣነ እየ ክነብረሉ ልኽእል ti ገዛ ወይም ደሞ ti ሂወት ስለዚ ግዴታት ናተይ ክፍታዎም ክኾን ተዘይክኢሉ ለኣታቶም ከፍቲ እቲ ደስ ለይብለኒ ነገር ወይም እቲ ደስ ልበለኒ ነገር ወይም ልዕሊ ዓቕመይ ተሓኒቐ ክገብሮ ልኽእል መንገዲ በፍፅም የለን ወገናት ስለዚ እስኺ ንብረታ መሊኣ ሓፍትና ገዛኣ ኣቑሒታ ገዚኣ ኣብ ገጠር ዋላ ይኹን ዋላ ማይ ይሃልዎ መብራህቲ ይሃልዎ ዋላ ግድሚ ከይዳ ማይ ሓዊራ ሃገራ ተምፀሉ ይኣኽለኒ እየና ክደልዮ ኢላ ልመጠቶ ነገር ናይ ሓቂ ድሓር ግን ብቤተሰባ ተዳሂላ ኩላ ዓመት ተቐሚጥክሲ ታይኘክ እዩ ህዝ መፂ ኣብ ገጠር ገዚእኽሲ ገዚእ ኢልኩም ወይ ትክዲኺ ረእይዎ እንግዲህ ናይ ሰብና ንባዕልቶም ኣብ ገጠር ደይኮኑ ንቕመጥ ኣለዉ ገጠር ደይኮንና ንዓቢና ንምንታይ ገጠር ለይኮን ናብ ባዕልኻ እንደ ብቕርሽኻ ህጨቢልካ ልገዛእኻዮ ቦታ ኣይኮነን ኣብ ሓደ ግድሚ ከይድካ ፊሒርካ እምኒ ጌርካ ገዛ ሰሪሕኻ እውን ስትነብረሉ ኢኻ ምክንያቱ ዓቕምኻ እያ ሳይ ዓቕምኻ በቃ ሳይ ዓቕምኻ ልዕሊ ዓቕምኻ ምንም ክትገብር ኣይትኽእልን ተሊካ እኮ የንደብ ከተማ ገዛ ምግዛእ ማለት ዕማራታት እውን ተይቀርያ ክትገዝእ ንኣኻ ደስታኻ እዩ ሓቂ ተሊካ ትገብር ፅቡቅ እዩ ድሕር ለይብልካ ግን ልሰብ ኢልካ ወይም ሰብ ከይብለካ ወይ 10 ዓመት ስደት ስለልተቐመጥካ ኣብ ገዛ ከተማ ለይብለ ኢልካ ስደት ክትነብር ማለት ኣይኮነን ስለዚ እስኺ ያኽለኒ ኢልካ ዓቕምኽ ጌርካ ኣደሲቱኒ ናባዕለይ ካብ ደራዕ ልወፀሉ ሰሪሐ እየ ኢልኪ ለኣመን ኩሉ ተደኣሃልዩ ልመን ክትሐጉስ ኢኺ ኣፍቲ ክኸደሉ እየ ኢልካ ዓዲ ክልወሰንኪ ከይትመፅእ ስለልበልኺ ኣብ ገጠር ገዚእኺ ሰጢዕሙ ለይልኪ ኢኺ ስለልበልኩ ተስፋ ትቆርፂ ስንፍና ጥራሕ ኢለ ዝቆፅሯኒ ስንፍና ጥራሕ ዋ ሓደ ሓውካ ስለለይፈትዮ ሓደ ሓውካ ደስተኛ ስለለይኮነ ንስኻ ኣብ ስደት ክትነብር ሓዋተይ ስለለይፈትዮ ወደይ ስለለይፈትዮ ተተናገጠር ገዛስ ግዴታ ከተማ ምእንቲ ክገዝእሲ ዕላማ የፍሪሰ እቲ ክኸደሉ ኢሉ ሓሲበዮ ዝነበርኩ ርእሲ የቕሚጠዮ ዝነበርኩ ሓሳብ ፍሪሰ ስደት ክቕመጥ እየ ኣይብል ኣነ ኣይብል ንዒ ሎምን እውን ኣይከዲ ኣነ ንዒ ሎምን እውን ኣይከዲ በቃ ንዒ ኢልካ ሰብ እውን ባዕልኻ ከምታ ፎቲኻ ዝተሰደትካያ ፎቲኻ ትሰርሐላ መንገዲ ክተቕምጥ ይግባእ ንዒ ኣይናፊቕናክ ኮይና ንዒ ዶ ባዕሊ ይፈልጥ መሬት ባዕሊ ይፈልጥ ገዛ ባዕሊ ይፈልጥ ገለ ለይኮነ ኩሉ ዓደይ እውን ኩሉ ነገር ባዕሊ ይፈልጥ ኢለ የተሰዲት ኣነ ሓቂ ክመፅእ ከለኹ ወለደይ ሓድጌ ዓደይ ሓድጌ ቤተሰበይ ሓድጌ የመፅእ ሓቂ ሰሙን ወይም ደሞ ዓመታት ተይገበርካ እውን ንዕንደ ባዕሊ ይፈልጥ ገለታት ገለታት ይለካ ኣብ ቤተሰብ ህዊኹም እዮም ንዕላወሉ ተይላወሉ ሃምዚላወሉ ኢሎም ብዙሓት ኣሕዋት ይልኸድ ኣለዋ ምስ ከዳኸብ መቸም ለይብላያ እንታይ ይበሃል ለይብላያ ኣዶሲ ዳርጋ እምኒ ይበሃል ነገር ማግቡ ሓቂ ክትከልከለኻ ቶም ቤተሰብ ምንም የብሎም እዩ ለኣኻ ግን ኢኻ እዮም ልህውኻ ነገር ግን የለይ ተመይስካ ኢኻ ትስደት ስለዚ ክስደት እውን ተይኣመንክናሉ ርእስኽን ዝኾነ ነገር በቃ ኣነ ተኸይደ ፀገም ይኹን ክጋፈጦ እየ ሞቻ ይኹን እውን ምስ ሃገረይ ኩሉ ነገር ኢልክን ልብኽነ ሚንክን ትኸድኦ ዳ እምበይ ሲልካ በቃ ና ምስልቻው ነገር ኣይ ስራሕ የለይ ወይም ደሞ ቤተሰብ ንዕነ ኢሎም እዮም ገለታት ኢልካ ክትከልከለኻ ተመይስካ ኢኻ ልስደት ትመፅእ ኣሕዋተይ እዚ ክትፈልጦ ይግበእ በቃ ዝኾነ ነገር ክትከዳ ከለኽን ወይም ክትገብራ ከለኽን ኣብ ርእስና ውስን ኣቢልና በቃ እዚኣ ብዚኣ ትጠቕመኒ እያ እዚኣ ብዚኣ ተዋፅአኒ እዚኣ ብዚኣ በቃ ንሰብ ክትሐጉስ ኢልካ እውን ልዕሊ ዓቕምካ ክትሰርሕ የብልካይ ሰብ ከይትነቅፍ ኢልካ እውን ወይም ደሞ ሰብ ከይፀለእካ ኢልካ እውን ካብ ዝሓሰብካዮ ፅቡቕ ነገር ተደኣ ኮይኑ ለኣኻል ጠቕመካ ተደኣ ኮይኑ لسه بتحبوا سلكاون كاولي حاسوكا يه ነገር لسه كتبل الخاون كاولي حاسوكا يه ነገር لدحرت موال سنفنا بك ስለዚ ለኾነ በቃ ዓርሰ ታማኝነት ክልወካ ይግባእ በቃ ናይ ባዕልካ ኮንፊደንስ ክልየካ ይግባእ እምበይ ሃምዚ ቅጫ ስመቸም ብዚኣ ተጋግራሞ ብትሓንቲ ምእንቲ ክትቀንብር ብኢድካ ኢኻ ትገልብጣ ልክዕ ሰውን
أنت الحسب كتصنح كلمات صفع تبيل كلا بزيت قمت لك كلمات صفع تبيل كلا نخندك تحسبنا أمو حافتي بدله مسيات نجرك حاو بدله مسي نجرك أبو أدو حوات بدله مسي مين نجر خايننا وصخا نحر نسخا أفتي وشت معبل تنكرت زي كوين كم مسي من الناو صخا زي كوينه كس كام أزخا بطيل لافتيله لطيله لا تناوس كات تنبر سلسي نوع الخابك نسخا أو حدا دو تبلسو تكون كلها خاجن حدا يمسع بنا بعد خاطر كركل خالو خلنا نجر سحتة قطها اليو خلنا نجر تسحيتك ولا الأمنت كم أنا لخلنا نجر جيرة كيت تجبرية تيلومني تنبيت سب ساعتهم دسي ولا تومي أنا جن دسي لا تنلا حذايا للخطة نجر أنا حاسبك خد السبت خوينا مالتي كيف حاسب الجور كوا نجر إن حر كثير لا أمين اللص اللي جور كوا أي حزن بسبب ساليته تجيرو يجن كسرت خوينو بأكل سنكي خوينا مخسبت اللي خاب إكل سنك سلزي أنا مخسبت خم كسرة برأسينا ببعلي أمين اللي خجبر اللي جب إن نجرت هذا أخوينه بك تأمين اللي وعليه ندير جوركو تبلي خار تأمن كارلوس خد خوين كاجن بك مالتي جديتها طعي من جدنا كتنيا من جد خد خوين كاسي لو أنا مبرهت كتكمنيكا ويم دم كسر خوني وحكي سالمات خوين جن أي لافتي ويم دم أبغى بارك على اللي منخ عنك فكان نخ جنت لك أي خيلي لو كان نجار سرح ون أنا زي أخبر يخيلي إلى أبرص إلى أمم كل نجار بزعبة سرح يكون بزعبة جزاء يكون بزعبة هيوت يكون بزعبة فقر يكون بزعبة حدا يكون لسبب كبير بفتح متعمر كافتور كل متى يدحري بال أنا أمين له الخبكة كم هاجريت سديت اللي خرسب سب مليئة هيوان مليئة عقمي هيوان عقم قدام لملئ سبع بلع بروس وعلى حاسيبك خد الخلسل مجمّر يكوسن لقبو نص إنبي مجمّر يكوسن لقبو بيت سويكونه مجمّر أنا توسينا نعاتاتهم كم خرم ناتي حاسة وكدكفون طرح تزي كونهم بناتاتهم تخيلتي أيقون بقى سلزي انت يكون للني أنا وين أحواتي نسخة وين كلاتنا مجمّر يعني جر أنا إحنا كمتي حاسيبنا لإكل خندزي كرشيت لإكل بيت سب كندزي لإكل حوي ممهر هندزي لإكل حوي زيوت يلي لنا العلم تحت نحسب أن إحنا ولكع بتناتاتهم توتت كنا كم تلاقاتهم نحالي لهم نصاتهم ولا أنا خالي لنا خلو أن إحنا ول لكع خمت اللي سوي نفولت لنا لنفسنا ول وسنتنا حاسبت خوينا خنقلنا خلنا رأينا بي حدا موسي همزي قبرك خلو سمنا رأى متقوم خدر له ولا 4 عامات 6 تقمت قالوا طاطا يليو بقى ولا 4 5 عامات تقبرك وبقى علي خاركي ولدكي تمرعك حدا يجبرك فقرا يرأخن عالمي يرأخن لك ولا حدا سوي اللي ويتعم مسرحي لن يغش لي سردك يشرفك همزيني وبقى عدم يكوك على حد يقول بزعوا يشرفك ويبقى تطرك سلازي النسخة سب لمقال سو كين كان نفسك قد قلنا اللي طرحي سلازي كبرت حتى النسخة خفت الحاسوك يبدحريد عيت بلي وساني كوني لحسوكي نجار لي دحريت أي تكبري عد تدلك عد خخيدي جزا جد يكون نستيقظ أمته وساني تكوني معنت فيديو بخلي فيديو سكان الرفض سسناينا عقم يفوتوكم يخبركم يكبرات خاتاتلتي ببسل تقبلني دو مس كل حافيتي وعلت كذكرك كمسكن كابلبه تقبلني دو مس كل حافيتي